السلام عليكم اخوتي، كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال ديالكم غاديين مزيان ابخي لو ديكونفينمون بعد ما ترفع الحجر الصحي. نتمنى تكونوا النفسيه ديالكم شويه ارتاحت، ونتمنى تكونوا انكم غاديين مزيان في لا بريباراسيون. ان شاء الله نتوما هاد لا بروموسيون ديال 2020 ان شاء الله باش غتاخذوا الباك ديالكم راكم غتكونوا دي جون اكسبسيونيل ان شاء الله. الله ييسر لكم والله يسهل عليكم يا ربي. اليوم اخوتي رجعت باش نكمل معاكم لا ليكتور ديال كانديد. بقينا اخر مره بقينا في ال11 شابيتر، اليوم ان شاء الله غادي نقراو لو 12 شابيتر. ربي يشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي على بركه الله. دونك هذا لو 12 شابيتر اخوتي. لو 11 شابيتر ديجا شفتو معاكم، غنخلي لكم لا فيديو ديالو بالنسبه للناس اللي ما شافوش، غنخلي لكم لا فيديو ديالتو في صندوق الوصف. دونك اليوم لو شابيتر 12. لو شابيتر 12 سميتو سويت دي مالور دو لا فيي. الى عقلنا في ال 11 شابيتر اشنو شفنا قلنا لا تكنيك دو ليستوار او بيان لو ريسي دون ان ريسي، يعني كانت قصه وسط قصه. دونك في ال 11 شابيتر بدات لا فيي بدات كتعاود لينا في ليستوار ديالها، وفي الدوزيام شابيتر مازال مكملين مع لا فيي، مازال مكمله لينا القصه ديالها. اخر حاجه شفناها في الاونزيام شابيتر هي مني غادي تخرج هي من من بعد ما غادي يوقع داك الباتاي وداك سميتو داك لو ماساك، وغتخرج هي البر. يعني كما قلنا كانت هي ديك الساعه في المغرب، يعني كندوي على لا فيي بيان سور، كندوي على لا فيي ملي مشات هي والام ديالها. دونك مشاو للمغرب، فوالا خداوهم بعض القراصنة، طراو ليهم بعض المشاكل هذا، تقتلات الأم ديالها والوصفات اللي كانوا معاها، وبقات غير هي بوحدها وحاولت تنقذ راسها. يعني تنقذات، يعني هكاك خرجت من داك البحر وخرجت للشط وصافي. هي كانت فاقده الوعي ديالها حتى غادا تحل عينيها، غادا تلقى واحد ليطاليان يعني من بلادها، غادي يكون واقف حداها وغايقول واحد الجمله بالطليانيه. دونك تما هي فين غادا تفيق. دونك انا غادي نكملوا ليستوار. قلنا سويت دي مالور دو لا فيي، دونك مازال مكملين في المعاناه اللي كتعاود لينا هاد لا فيي. الوغ ايطوني اي غافي. ايطوني لاحظوا تما معايا خوتي عندكم واحد او زايده. دونك علاش ديك او زايده؟ حيتاش لا فيي هي اللي كتهضر، دونك سي لو فيمينان. دونك علاش قلنا ايطوني؟ كاين فواحد لو باساج كنا ديجا شفنا كونديد قلنا فيه تا هو ايطوني، ولكن درنا غير او اكسون وحده. مني دابا حيتاش لا فيي هي اللي كتهضر، دونك ايطوني افيك او وحده اخرى et ravie d'entendre la langue de ma partie. دونك انا يعني تفاجأت وفرحات ملي سمعت اللغه ديال البلاد ديالها. et non moins surprise des paroles que proférait cet homme. دونك ولكن ما تفاجأتش بالهضره اللي قال هذاك السيد، حيت داك السيد اللي عقلتو معايا شنو كان قال ليها. الوغ شنو كان قال ليها؟ الوغ كان قال واحد الجمله اللي قال فيها او شي ساغرا ديسير سان سا سي، والمعنى ديال هاد الجمله كان زعما وزعما كاين او مون ديو سي je n'ai pas perdu mes testicules، حيت هو elle a perdu ses testicules. donc elle a eu هذيك لوبيراسيون. دونك كانوا كيديروا واحد لوبيراسيون لي غارسون، كانوا كي انلفيو ليهم لي تيستيكول ديالهم، يعني ما باش ما يبقاوش يقدروا انهم يتزوجوا ويولدوا. دونك انلفيو ليهم لي تيستيكول ديالهم باش سورتو ملي كيكون شي واحد بحال هكا اللي عنده صوت زوين، حيت هذا السيد هذا حنا غادي نشوفوا في هذا لو باساج كان عنده صوت زوين. هما كيبغيو هما يا لي زوم سوا يكون زعما كيخدم في البطاي كيدير الحروب وداك الشيء، سوا يكون ان ميوزيسيان، شي واحد اللي كيهتم بلو شون بالغناء وداك الشيء. وفاش كيكون شي واحد اللي كيبان لهم عنده صوت زوين وداك الشيء كيديروا ليه هاد العمليه ديال الاخصاء. Voilà. Donc, étonnée et ravie d'entendre la langue de ma partie, et non moins surprise des paroles que proférait cet homme, je lui répondis qu'il y avait de plus grands malheurs que celui dont il se plaignait. قال زعما كنكون غير ما كانش درت لي العمليه ديال الاخصاء ملي شافه هو زعما. قالت له هي زعما كنا كاين مكثار من هاد المعاناه اللي كتهضر عليها نتايا، كاين مكثار من هاد لو مالوغ اللي كدوي عليه نتايا. جو لانستروي. دونك هي غادا بحال غتقري جو لانستروي اون بو دو مو، واحد شويه ديال الكلمات قلت ليه لي زورور دي زورور يعني الرعب كو جافي اسوي. عاودت ليه شويه يعني غير في بعض الكلمات حيت هي ديك الساعه كانت فاقده الوعي ديالها. دونك غير بجوج بعض الكلمات قالت ليه المعاناه ديالها اي جو روتومبي اون فيبليس، وعاودت رجعت يعني فقدت الوعي ديالها. Il m'emporta dans une maison voisine, me fit mettre au lit, me fit donner à manger, me servit, me consola, me flatta, me dit qu'il avait rien vu de si beau que moi et que jamais il n'avait tant regretté ce que personne ne pouvait lui rendre. دونك قال زعما كاين داها هذيك داها لواحد الدار تما قريبه فيها واحد لولي وهذا فواحد لولي زعما وعطاها تاكل وداك الشيء. وقال لها زعما جو ني جامي فو زعما شي وحده في الجمال ديالك. فوالا. دونك هنا يقول لها جو سوي ني. دونك لاحظوا هنايا
المزدوجتين هذه على هذاك الإيطاليان. Je suis né à Naples وزاد في نابل me dit-il en y chaponne 2 ou 3000 enfants tous les ans. هاد القضية ديال الشابون راه هي اللي قلنا ديالت سميتها لوبيراسيون ديال باش كيحيدوا لهم لي تيستيكول، دونك هي اللي كتسمى كيسميوها شابون. وهاد الشابون كدار اكثريه على لي كوك، يعني على الديك، كيديروا ليه هاد العمليه ديال الاخصاء. وهما زعما كينحتاجوا هما كانوا وليدات صغار، كانوا غير فريخات، دونك اعتبروها بحال سماوها بنفس التسميه اللي كانوا كيسميو بها لي كوك. دونك داروا ليه عمليه الاخصاء. لي زان اون مور، دونك فاش كيديروا لهم ديك عمليه الاخصاء كيحيدوا لهم لي تيستيكول ديالهم، دونك كاين فيهم اللي كيموت. لي زوتر اكيير اون فوا بلو بيل que celle des femmes، وكاين فيهم اللي كتولي عنده صوت زين من الصوت ديال المرأة. لي زوطخ زعما كاين اللي ما كدارش ليهم العمليه ديال الاخصاء، كيكونوا زعما كيما قلت لكم كيكونوا اقوياء، هما اللي كيغوفيرنيو ليطا، زعما هما اللي كيكونوا كيسيروا البلاد. اون مو في سيت اوبيراسيون، دونك داروا لي هذيك العمليه avec un très grand succès. يعني نجحات هذيك العمليه avec un très grand succès et j'ai été musicien. وميوزيسيان ما كيعنيوش بها بالدرجه الاولى، ما كيعنيوش بها موسيقي، وانما كيعنيو بها مغني. j'ai été musicien de la chapelle de madame la princesse de Palestrine. يعني كنت انا هو المغني اللي كان كيغني عند مدام لا برانسيس دو بالسترين. دو ما مير هي غتجاوبوا حيت هي بالسترين هي امها. فوالا قالت لي دو ما مير مي كرياج، هي غوتات، او زعما انت هو اللي كنتي كتغني عند الوالده. دو فوتر مير جاوبوا قال واش امك سي كرياتيل اون بلورون، بدا تيبكي اون بلورون. لاحظوا هنا فيما كنقول لكم دائما هذاك لو جيرانديف ديال اون بلورون اون ديزون، زعما غوت هو كيبكي. Quoi vous seriez cette jeune princesse que j'ai élevée jusqu'à l'âge de 6 ans، اللي انا زعما انت هي ديك البنيته الصغيره، ديك الاميره الصغيره اللي ربيتها، زعما اللي كنت معاه انا، اللي ربيتها حتى دارت 6 سنين. et qui promettait déjà d'être aussi belle que vous êtes. قالت له هي c'est moi-même. Ma mère est à 400 pas d'ici coupée en quartier sans un tas de morts. قالت له زعما راه الام ديالي راه غير واحد 4 ديال شنو نقولوا حنا 400 با، بحال قلتي 400 قدم من هنا، واحد المسافه من هنا، زعما قريبه مني من هنا. راهم قطعوها كما قلنا، قطعوها هذوك القراصنه وداك الشيء قطعوها. قالت لي راه هي اللي زعما كاين اللي كوبي اون مورسو. Je lui contais tout ce qui m'était arrivé. عاودت لي كاع داكشي اللي طرا ليها. Il me conta aussi ses aventures. حتى هو عاود ليها المغامرات ديالو. فاش كنقولوا كلمه افونتور زعما المغامرات. Et m'apprit comment elle avait été envoyée chez le roi de Maroc par une puissance chrétienne. دونك عاود لها كيفاش حتى غادي يصيفطوه للمغرب، كيفاش غيصيفطوه للملك ديال المغرب، واحد لا بويسونس، يعني واحد القوه من عند المسيح. فتما عندهم في ايطالي المغرب. وقال لك هنا pour conclure avec ce monarque يعني هو الملك اللي قلنا كان داك العهد اللي قلنا كان المولى اسماعيل. دونك باش يديروا باش كونكلور، باش كيعقدوا زعما كينعقدوا مع السلطان ديال المغرب، عقدوا معاه ان تريتي، يعني واحد بحال قلنا اتفاقيه par lequel on lui fournirait de la poudre, des canons et des vaisseaux pour l'aider à exterminer le commerce des autres chrétiens. Ma mission est faite, dit cet honnête eunuque, je vais m'embarquer à Ceuta et je vous ramènerai en Italie ma chère Siagura dessert sans as. يعني قال له هو انا جيت في اطار واحد الصفقه اللي دارت ما بين زعما الايطالي والمغرب، صفقة تجارية، زعما جاب ليهم هذيك المؤونة اللي زعما كانت طلبات في إطار التجارة. قال له زعما المهمة ديالي راني كملتها، ودابا راه خاصني نتوجه مونباركي، يعني غنمشي في البحر. ديما قلنا فاش كنشوفوا اونباركي بمعنى راه غيسافر في البحر. فوالا قال لها انا غادي نتوجه لكويتا. كويتا واحد البور كاين في اسبان، نقدروا نقولوا في لو نور ديال لافريك، سي ان بور اسبانيول في لو نور ديال لافريك، جهه جيبرالتار، كنقولوا حنايا جبرالتار، جيبرالتار. فوالا اي جو فو غامي. قال زعما ملي غنكون غادي غادي نديك معايا، زعما انا ساليت الخدمه ديالي وراني غادي نمشي وغادي نديك معايا. دونك هي جاوباتو، حنا شفنا غنشوفوا تما الكيومي تحلات. دونك غتجاوبو غتقول له، قالت جو لو ريميرسيي افيك دي لارم داتوندريسمون، يعني مسكينه يعني فرحات. قالها غادي نديك، يعني شكراتو وبواحد الدموع، يعني زعما ديال المحنه وديال زعما الحزن. et au lieu de me mener en Italie, il me conduisait à Alger.
دونك أنا ضحك عليها، قال لها غادي نديك لإيطاليا ولكن هو ضحك عليها غادي يديها الجزائر. et me vendit au dey de cette province وباعها للدي ديال ديك المنطقة، حيت هُما كانوا كيقولوا الدي زعما كاين هو le gouverneur زعما هو كومون ديريج هو الوالي أو الchef de gouvernement ديال المنطقة، كانوا كيقولوا ليه الداي، دونك هو غيمشي وغيبيعها للداي. وشوف زعما هو نورمالمون ما كانش خصو يدير معاها بحال هكا، حيتاش قال لها زعما أنتِ ربيتك أنت درتي 6 سنين وزعما فهمتيني وديك المعزة ديالتها وديك المعزة ديال تما، ومع ذلك حتى هو تفل عليها، يعني من بعد ما يديها لإيطاليا داها للجزائر وباعها للداي. فوالا. À peine fus-je vendu que cette peste qui a fait le tour de l'Afrique. يعني قالت لهم يلاه أنا ما تباعيت لهداك الدي اش غيجي اجي البيست فوندو كو سيت بيست كي في لو تور دو لافريك. شنو هو البيست؟ البيست اخوتي هو الطاعون، مرض الطاعون. يعني قالت لهم انا الله ما تبعيت لذاك الجزائري غادي يجي داك مرض الطاعون اللي غادي يدور على لافريك كامله دو لازي اي دو لوروب. سو ديكلارا دون الجي افيك فيغور. يعني في ديك الساعه علنوا في الجزائر بان راه ظهر وباء الطاعون، ويعني ولا تما يعني بيان سور غادي يولي الرعب وداك الشيء. فوزافي دونك قالت لك افيك فيغور فوزافي فيو. واش غتقول هنا؟ غادا تسول هي شكون غتسول هذيك مدام كينوجونط مادموزيل كينوجونط. حنا ما خصناش نساو بان هادشي كامل اللي كنهضروا عليه راه هما قلنا راكبين في الباطو شادين الطريق غادي للكادكس وكيتعاودوا القصص ديال بعضياتهم. وكانت هذيك كونيغونط كاتبه كتشكى نطراليه طراليه طراليه، وقالت لها هي زعما برك متشكى وبدات كتعاود لهم القصه ديالها. دونك فوالا. دونك هنا عاودوا رجعونا بان راه كتهضر مع مدام كونيغونط. قالت ليها vous avez vu de tremblement de terre. شفتي الزلزال فاش قلنا كانوا في لشبون ملي طرا داك الزلزال داروا داك لوطودافي وداك الشيء. قالت لها شفتي داك الزلزال مي mademoiselle avez-vous jamais eu la peste؟ ولكن ما عمرك ما جاك الطاعون، فهمتيني؟ jamais répondit la baronne. ما جاوبتهاش لا بارون. لا بارون هي كنيغونط حيت كنيتهم، حيت قلنا باها هو مسيو لو بارون، دونك هي كنيتها بارون. دونك مادموزيل لا بارون درا ما غاتجاوبهاش، بيان سور ما غاتجاوبهاش. سولات على شي حاجه اللي زعما ما ما عمرها ما طرا ليها ان يجيها الطاعون. فوالا. si vous l'aviez eu هذاك على eu تما راه هو لو فيرب افوار. زعما si vous l'aviez eu زعما هنا لو فيرب افوار مصرف في البلوس كو بارفي. قالت لها زعما لو انك جاك الطاعون غوبخي لافيي vous avouerez دونك غادي تعترفي qu'il est bien au-dessus d'un tremblement de terre. غتعترفي بان الطاعون شي حاجه اكثر من لو tremblement de terre، من الزلزال. elle est fort commune en Afrique. j'en fus attaqué. هي تصابت به. figurez-vous quelle situation pour la fille d'un pape âgé de 15 ans qui en 3 mois de temps avait éprouvé la pauvreté, l'esclavage, avait été violée presque tous les jours, avait vu couper sa mère en 4, avait essuyé la faim et la guerre et mourait pestiférée dans Alger. قالت لهم زعما راه ما عرفتيش تقدروا تخيلوا كيفاش وحده هي بنت الباب وبنت هذيك لا برانسيس يلا عندها 15 عام في عمرها في ظرف 3 شهور غادا تعيش الفقر الاستعباد اسكلافاج، غادا تغتصب اكثر من يعني بريسك فوالا بريسك شاك جور يعني تقريبا يوميا. غادا تعيش الجوع، غادا تعيش الحرب، غادي تموت بالله، غادي يمكن غادي يجيها الطاعون، غادي نقولوا ماتت بالطاعون في الجزائر. je n'en mourus pourtant pas ما ماتتش mais mon eunuque et le deuil et presque tout le céréal d'Alger périr. زعما كاع هذوك اللي كانوا تما كلهم ماتوا بالطاعون، منهم حتى داك لو داي. هاد كلمة سيريل هي كلمة نقدروا نقولوا كلمة تركية، يعني كيقصدوا بها هما حيتاش راكم عارفين اخوتي بان الجزائر حتى هي كان وصلها الاستعمار ديال الاتراك، بخلاف المغرب بوحدو الحمد لله اللي ما كانش وصلنا حنايا الاستعمار ديال الاتراك. ودونك سميتو هاد سيريل كيقولوا هما راه كيقصدوا بها يعني الحرم لك كيقولوا حنايا حريم السلطان، يعني داك يعني في القصر
داك الحرم اللي داك ليسباس اللي كيكون مخصص لي فام كانوا كيسميوه. دونك هي كانت في داك السيريال بيان سور بحكم انها مرا. دونك في داك لو بالي ديال هذاك لو دي ديال الجزائر، وكان زعما تصابوا بهذاك المرض ديال الطاعون. Quand les premiers ravages de cette épouvantable peste furent passés, on vendit les esclaves du Dey. Un marchand m'acheta et me mena à Tunis. شوف دابا غادي من الجزائر غتمشي لتونس. قالت لك زعما مني هذاك الهجوم ديال داك المرض الطاعون بدا شويه، يعني كبدا كيطرفع كما قلنا قبيله في الحجر الصحي بحال كورونا، ملي بدات شويه كتخفف. دونك بداو تيبيعوا دوك لي اسكلاف ديال الداي، بداو كيبيعوا داك العبيد ديال الداي، وغادي يبيعوها هي سميتو غادي يبيعوها شي واحد تونسي. Voilà, ou هذاك التونسي غادي يبيعها. Donc il me vendait à un autre marchand qui me revendait à Tripoli. وعاد غادي يبيعها هوايا لتريبولي. وتريبولي هي مدينة من المدن ديال ليبيا. Voilà, c'est l'une des capitales ديال la Libye. De Tripoli, je fus revendu à Alexandrie. من تونس غادي تتباع في القاهرة في مصر. d'Alexandrie revendu à سميرن. فوالا هاد سميرن راها مدينة ومرسى ديال كاينة في تركيا. دو سميرن ا كونستانتينوبل. فوالا كونستانتينوبل فوالا هاد كونستانتينوبل حتى هي كاينة في تركيا. j'appartins enfin à Naga de Janissaire. donc دائما باقا هي في تركيا. qui fut bientôt commandé pour aller défendre Azov contre les Russes qui l'a saigné. Alors, بالنسبة لأزوف, ce port de la mer Noire fut effectivement conquis en 1696 par le tsar Pierre le Grand, qui toutefois fut contraint de le restituer à la Turquie quelques années plus tard. donc مازال هي دائما باقا في لا تركي. وهنا لا تركي كانت من عندهم واحد المعركة مع les Russes que l'a saigné. Laga, qui était un très galant homme. donc هنا غادي تلقى واحد السيد اللي هو galant homme، زعما واحد الراجل اللي زعما نقدروا نقولوا مخلق يعني مؤدب. mena avec lui tout son sérail et nous logea dans un petit fort sur les Palumétoides, gardé par 2 eunuques noirs et 20 soldats. On tua prodigieusement de Russes, mais ils nous le rendirent bien. Azov fut mis à feu et à sang, et on ne pardonna ni au sexe ni à l'âge. donc تما طرا عاوتاني شي حرب اللي ما كانتش كتعرف لا الاعمار ولا لي سكس ولا الاجناس ولا حتى زعما كاين الجنسيات ولا الاجناس. il ne resta que notre petit fort. Les ennemis voulurent nous prendre par famine. Les 20 janissaires avaient juré de ne se jamais rendre. Les extrémités de la faim où ils furent réduits les contraignirent à manger nos 2 eunuques. Oh, شنو بكثرة الجوع بلاو كياكلوا بنادم. De peur de violer leur serment, au bout de quelques jours, ils résolurent de manger les femmes. غادي يبغيو ياكلوهم هما en tant que femmes غيبغيو ياكلوهم. Nous avions un hymen très pieux et très compatissant qui leur fit un beau serment par lequel il leur persuada de ne nous pas tuer tout à fait. Couper, dit-il, seulement une fesse à chacune de ces dames. هنا انا عقلت فاش كانت قالت ليه في واحد اللقطه، كانت قالت ليه انا راه نقدر نركب في العود نركب. قالت ليه نبيعوا واحد من لي شوفو، واحد لو باساج اللي عقلته ملي كان هو قتل هذاك، ملي قتل داك الانكيزيتور وقتل هذاك داك السيد داك لو جويف داك دون اساشار. وكانت قالت ليه كانوا خداو هذوك 3 ديال الخيل ومشاو بيهم ومني مشاو لواحد المنطقه كان غيخصهم الفلوس، حيت هي كانوا ديك كونيجون كانت تخونوا ليه هذوك لي بيستول ديالها. الوغ ملي تخونوا لها هذوك لي بيستول ديالها مابقاوش عندهم الفلوس، وهنا لافيي كانت اقترحت عليهم باش يبيعوا واحد من الخيل، وقالت ليهم انا راه نقدر نركب غير ورا مدام كونيجون ونقدر نجلس غير على ردف من الارداف ديال الخيل. دونك ها علاش قالت هذيك الكلمه، حيتاش هي هذا الايمان هذا اللي كان في هذه المنطقه هذه. دونك انا زعما كان قال لهم ما تاكلوهمش، حيت هما صافي بداو كيكوبيو في بعض الله، بداو كياكلوا كيقتلوا في بعض الله وكياكلوهم بالجوع. قالوا لهم ما غاديش تقتلوهم، ولكن كل واحد فيهم غتقطعوا ليها
جزء من les fesses ديالها à chacune de ces dames voilà donc جزء من المؤخرة ديالهم قطعوها ليهم voilà. Très bonne chère, s'il faut y revenir, vous en aurez encore autant dans quelques jours. Le ciel vous sera gré d'une action si charitable et vous serez secourus. يعني هو قال لهم زعما غادي تقطعوا لهم غير واحد الطرف من النفس ديالهم زعما هو اللي غادي تاكلوه حيت ما ولاو كياكلوا بنادم وقال لهم زعما ديروا غير هاد القضيه دي بلا ما تقتلوهم وراه من هنا لقدام راه زعما ضروري السما غادي تعتقكم وغادي تصيفط لكم شي حاجه باش تنقذكم ما تاكلوا. Il avait beaucoup d'éloquence. Il les persuada, on nous fit cette horrible opération. L'hymen nous appliqua le même baume qu'on met aux enfants qu'on vient de circoncire. Nous étions toutes à la mort. دونك داروا ليهم هذيك القضيه هذيك لوبيراسيون ولا بداو زعما كيديروا لهم دي بوماد بحال البومادات اللي كيديروا للدراري الصغار فاش كيكونوا في حاله الاحمرار. À peine des janissaires eurent-ils fait le repas que nous leur avions fourni, que les Russes arrivent sur des bateaux plats. Il ne réchappa pas un janissaire. Les Russes ne firent aucune attention à l'état où nous étions. Il y a partout des chirurgiens français. Donc هنا جاو les Russes و donc تما كانوا دوك les chirurgiens دوك الناس اللي داروا لهم دوك l'opération. Un d'eux qui un d'eux زعما كاين ملي كتقول un d'eux دي حداها زعما واحد منهم qui était fort adroit prit soin de nous il nous guérit يعني عالجوهم et je me souviendrai toute ma vie que quand mes plaies furent bien fermées il me fit des propositions. Au reste on nous dit à toutes à nous consoler. Il nous assura que dans plusieurs sièges pareils chose était arrivée et que c'était la loi de la guerre. دونك بحال زعما كيحاول يواسيهم كيقول لهم زعما واخا طرا لكم هاد الشيء هذا وداروا لكم هاد العمليه هذه وخلاكم فقدتوا واحد الجزء من النفس ديالكم ولكن زعما قال لهم هذا هو قانون الحرب ضروري ما كيفقد فيها بنادم شي حاجه. Dès que mes compagnes purent marcher on les fait aller. On partage un boyard qui me fit sa jardinière et que me donnait 20 coups de fouet par jour. Mais ce seigneur ayant été roué au bout de 2 ans avec une trentaine de bouillards pour quelques tracasseries de cour, je profitai de cette aventure, je m'enfuis, je traversai toute la Russie et je fus longtemps servante de cabaret à Riga, puis à Rostock, à Wismar, à Leipzig, à Kassel, à Utrecht, à Leydi, à لاهاي، à روتردام. بدا كتعاود ليهم كاع هادوك زعما كاين ملي كانت في لا روسي ملي مشات لموسكو تما تعرضت لواحد الاهانات والضرب وهذا ولكن صبرات مده ديال عامين حتى جا واحد النهار كانت كدير ليه كدير جارديناج وكدير الميناج وداكشي وصبرات عامين جا واحد النهار وغادي تهرب غدير واحد المغامره وغادي تهرب من روسيا وغادي تمشي روسيا على طولها وعرضها جو في لونطون سيرفون وتما دونك ملي غادي تمشي غادي تولي سيرفون في واحد الكباري في ريغا وشويه غادي كباري اخر في روستوك عاوتاني في فيسمار عاوتاني في ليبسيك زعما هادو المدن كلهم اللي دازت عليهم كاسيل اوتريشي ليدي هاي وروتردام فوالا. J'ai veillé dans la misère شرفات غير في هذاك الفقر et dans la pauvre n'ayant que la moitié d'un derrière كان عندها غير النص ديال les fesses ديالها me souvenant toujours que j'étais fille d'un pape يعني ديما كتذكر بان كانت هي fille d'un pape بنت واحد الباب. je voulus 100 fois me tuer شحال يعني كثر من 100 مره بغيت نقتل راسي mais j'aimais encore la vie مازال كنبغي الحياه j'aimais encore la vie. Cette faiblesse ridicule وحتى هاد الفيبليس اللي وصلت لها كي ridicule et peut-être un de nos penchants les plus funestes car y a-t-il rien de plus sot que de vouloir porter continuellement un fardeau qu'on veut toujours jeter par terre. يعني قالت لهم ما كاين ما صعب من انك تكون عايش دائما حياتك وانت بحال هاز على كتفك واحد الحمل ودائما باغي تلوحو.
d'avoir son être en aurore et de tenir à son être. واخا كتعيش في الرعب كتحاول à son être de tenir راسك كتحاول تشبت بالحياة تشبت بالكينونة ديالك afin de caresser le serpent qui nous dévore jusqu'à ce qu'il nous ait mangé le cœur. وقلت لك زعما حتى الفات ديال كتولي داك لو سيربون داك الثعبان اللي كيبغي ياكلك كتولي انت كتكاريسيه وكتعامل معاه مزيان حتى كيولي زعما تيولي تدخل ليه في لو كور ديالو jusqu'à ce qu'il nous ait mangé حتى كياكل لينا لو كور ديالنا كياكل لنا القلب ديالنا. J'ai vu dans les pays que le sort m'a fait parcourir يعني شفت دوك البلدان اللي القدر لو sort اللي خلاني مشيت فيهم et dans les cabarets où j'ai servi وفي هادوك الملاهي اللي كنت خدمت فيهم un nombre prodigieux de personnes qui avaient leur existence en exécration, mais je n'en ai vu que 12 qui aient mis volontairement fin de leur misère. 3 nègres, 4 anglais, 4 genevois et un professeur allemand nommé Robeck. J'ai fini par être servante chez le juif دون SHR. دونك هنا عدّات ليهم حتى هادوك الناس اللي خدمات عندهم اللي دوزات 3 ديال النيغر، دوزات 4 ديال لي زونغلي، دوزات فوالا دوزات سميتو الجينيفوا، دوزات ان ألمون، حتى في الآخر طاحت عند هداك لو جويف دون SHR اللي كانت عنده مدام كينجون. دونك هنا كيفاش تتلاقاو مادموزيل كينجون كيفاش تلاقات بلا vieille. Il me mit auprès de vous ma belle demoiselle, je me suis attachée à votre destinée. قالت لها زعما تعلّقت بهداك المصير ديالك حتى نتيا. Et j'ai été plus occupée de vos aventures que des miennes. وكنت زعما مهتمة بالمغامرات ديالك أكتر من بداك المغامرات ديالي أنا. Voilà. Que la mienne. Je ne vous aurais même jamais parlé de mes malheurs. قالت لها عمرني ما بغيت نهضر لك على المعاناة ديالي وعلى الحزن ديالي. Si vous ne m'aviez pas un peu piqué زعما كون ما بيكيتينيش دابا حيتاش هي ملي كانت بغات تهضر وقالت لها كون شتي المعاناة ديالي كون زعما قالت لها أنتِ بركة قالت لها أنتِ بركة من زعما كاين من الشكا من الشكوى زعما كون عرفتي المعاناة ديالي وهي كانت بحال ضحكات عليها قالت لها زعما كون أنتِ ما بيكيتيش عليا راه ما كنتش غنعاود لك هاد l'histoire ديالي. Et s'il n'était d'usage dans un vaisseau de conter des histoires pour se désennuyer زعما قالت لهم وجات مزيان أنني نعاود لكم l'histoire ديالي وحنا راكبين في الباطو باش يلاه نيت ما نبقاوش مالين وحنا شادين الطريق. Enfin mademoiselle j'ai de l'expérience, je connais le monde. قالت لها أنا عندي تجربة أنا شفت العالم كنعرف العالم كلّه. Donnez-vous un plaisir, engagez chaque passager à votre conter son histoire et s'il s'en trouve un seul qui n'ait souvent maudit sa vie, qui ne se soit souvent dit à lui-même qu'il était le plus malheureux des hommes, jetez-moi dans la mer la tête la première. فوالا قالت لها الا لقيتي شي واحد زعما اللي عنده معاناة اكثر مني واللي عاش شي عيشه خيب من العيشه ديالي غير شديني انايا ولوحوني في البحر. دونك حتى لهنا كيسالي لو دوزيام شابيتر وكتسالي القصه ديال لافي. شفتوا كانت قصه لافي طويله هادشي علاش قلنا فولتير دار هاد لا تكنيك ديال استوار دون ان ريسي دون ان ريسي. دونك كانت القصه ديالتها طويله شفنا حكايتها شفتنا قصتها سالي لو دوزيام شابيتر. كنشكركم بزاف على حسن الاصغاء والتتبع كنتمنى لكم حظ موفق وكنقول لكم تبقاو على خير والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.